في رايك انت كشاب تونسي، وبطبيعة تخالط وتعرف وتحكي مع شباب، شنو هي الاسباب اللي خلات الرجال اليوم وحتى النساء معناها ولاو ما يخموش برشا في العرس؟ منعت روحي بالخدمة، نخدم، فهمت، ندبر راسي، نخدم. أنا بطبيعتي معناها حجام وكل شيء. انت تشوف انه الام والبو هما قدوة لل؟ صحيح، قدوة، فهمت، الأم والبو قدوة وكهو. انت علاش كي سالتك حطيت اللوم directement على المراة؟ مرحبا بيك، كنت عرفنا بروحك. علاء الدين من مروج و 29 سنة. علاش تعمل في حياتك؟ والله حجام أنا. به عليه. اليوم موضوعنا هو الشباب. اليوم فما برشا شباب نوارات يلتجئوا اليوم لعدة أسباب، للإجرام وغيره، للإدمان وبرشا حاجات. في رأيك شنو هي الأسباب اللي خلت الظواهر هذه تزيد، خاصة في صفوف الشباب؟ كل يوم نسمعوا في حي ما نعرفش شنية صارت الجريمة الفلانية، في البلاصة الفلانية صارت كذا، والكلهم شباب صغار، الضحايا كلهم شباب صغار. في رأيك أنت كشاب تونسي، شنو هي اللي يخلي الشباب هذيا تلتجئ للعنف، للسرقة، للإدمان وغيره؟ التسيب، مخدرات، كل شيء، معناها كل شيء، البطالة، الشعب يحب، معناها يحب، ما عادش يحب يخدم، فهمت، يحب يريسكي، يحب يشوف فلان عنده كرهبة، الاخر عنده تيماكس، الاخر عنده ماكينة، يحب هكاكا، هو يولي يحب يبيع ويعمل ويقد، فهمتني، باش يولي معناها عنده معناها عنده قيمة في بلاده. باهي، انت كيفاش تشوف انه لازم الدولة تحيط بالشباب هذوما وتنقذهم؟ شنو هي الحل في رايك؟ الحل هو كما نقولوا نحن تساعدوا الشباب هكا formation، فهمتني، مش يعملوا له formation ب3 ملايين ولا 2 ملايين وواحد، علاش؟ ما كيفاش يخلصهم هو؟ تقصد انه ولا ما لازم عادش الدولة يتعلم تقدم هو. des formations gratuites. صحيح، وتحلوا زاد تتعاونوا في المشروع ومش تخليها هكاكا، فهمتني، وكها. باهي، انت اليوم كشاب تونسي قاعد تخدم معناها وقاعد تنتج وما مشيتش ورا الظواهر هذيا، معناها كيفاش قاومت معناها الحاجات هذيك اللي هي قاعدة تجذب تو في الشباب الكل؟ كيفاش منعت روحك؟ منعت روحي بالخدمة، نخدم، فهمت، ندبر راسي، نخدم. أنا بطبيعتي معناها حجام وكل شيء. انت واعي بخطورة يعني الشيء هذاك كيفاش باش يرجع عليك؟ بالطبيعة أنا قاعد ننجح تو، مانيش قاعد نرجع لتالي، تو قاعد ننجح. معناها انت في رايك سواء الدولة دعمتك ولا ما دعمتكش، انت باش تمشي في الطريق الصحيح. صحيح، الطريق الصحيح. شنو تنصح الشباب اليوم كشاب تونسي؟ ننصح الشباب انه يخدم على روحه ويقدم، معناها ما يوخرش التالي. يتفادى الاحباط معناها. يتفادى. يستسلم. صحيح، طيب، معناها يكون معناها عنصر فعال في بلاده، فهمت، مش عنصر اجرام وواحد ويخطف ويسرق ويعملها من الكل. ولازم يخمم في عائلته. صحيح، يخمم في عائلته اكيد، لازم عائلته زاد تعرف كيفاش تربيه، فهمت، مش يلقى ابوه يشرب ويلقى امه تكيف ويلقى، فهمتني، كيف. يعني انت تشوف انه الام والبو هما قدوة لل؟ صحيح، قدوة، فهمت، الام والبو قدوة وكهو. اول حاجة الساعة، انت كشاب تونسي اليوم هل تفكر في الزواج؟ نفكر في الزواج. ما تعقدتش؟ اه ليه؟ مش تعقد عليه. فما خاطر نسبه عزوف كبيرة اليوم من طرف صعبة تصعب. فما عزوف كبير اليوم من طرف الشباب، خاصة الرجال، عن الزواج. في رأيك أنت كشاب تونسي، وبطبيعة تخالط وتعرف وتحكي مع شباب، شنو هي الأسباب اللي خلات الرجال اليوم وحتى النساء معناها ولاو ما يخموش برشا في العرس، ولات اهتماماتهم مختلفة؟ خاطر يسمع في غيره العرس ب 100 مليون، العرس ب 200 مليون، او فلان عرس بدرا قديش، او فلان عنده، او فلان هكاك، فهمت، هكا. يعني انت في نظرك المشكلة مادية اكثر منها معناها حاجة اخرى؟ صحيت، فلوس، هي حكاية فلوس. انت اليوم تشوف انه المراة التونسية والرجل التونسي قادرين انهم يتفاهموا؟ اكيد هاي، اذا حبوا بعضهم يتفاهموا. خاطر نشوفوا توا في حالات طلاق كبيرة برشا، معناها ممكن هذا اللي مخلي العباد متخوفه. صحيح، هي خاطر المرأة تنكر العشير، هي هذيك علاش. ايش معناتها معناها تنكر؟ حتى كتبني لها قصر ذهب تنكر ما عملت لي شيء انت. علاش الامهات نتاعنا نكروا فضل ابائنا؟ ساعات انت تسمع من امك كلام على ابوك. ساعات تسمع كلام من بوك على امك. لا، هذيك حاجة اخرى، يمكن في قلب غش واحدة ما من داخل يحبوا بعضهم هما، فهمت؟ يعني انت تقول مع السنين انه تطور وكل شيء والدنيا غليت هكا. انت تقصد انه العلاقات في السابق تاع بكري كانت حتى كان يبدا فيها مشاكل، اما كانوا ديما يحبوا يكملوا، كانوا يحاولوا يتجاوزوا، لكن اليوم ولات ال couple les jeunes ولاو على اقل حاجة هيا نطلق. لا، خاطر هي تغزر لغيرها وتغزر هذيك عندها وهذيك يا رجلها خذ لها رانج روفر وهذاك، فهمتني؟ أما هسه مش ديما اسباب الطلاق حاجة كيما هكا، ساعات الاسباب تكون الخيانة، ساعات الاسباب تكون انه الراجل ماهوش قاعد يوكل في صغاره، الراجل قاعد يسكر، قاعد معناها فماش. انا من الطرفين، قد تكون هي قد تكون هو معناها. انت علاش كي سالتك حطيت اللوم directement على المراة؟ ليه ما عطيتش اللوم على المراة؟ أنا قلت لك المراة معناها من هنا لاخر الزمان ديما تنكر العشير، تنكروا العشير، معناها العشرة تنكرها، فهمت؟ في قلب غلطة اما انت تنكرها عادي. تحكي هكا توصل message عادي، نسيت للشباب مثلاً اللي كيفك. عادي نسيت مثلا ما شريتش خبز، تعمل لك فازة عليها هذيك، وانت سبحان ناسي، سبحان الله ماشيك الخدمة وين نسيت انت، فهمت؟ ولا كنت قبل ممكن خاطر المراة حساسة، معناها مش بالضرورة أكيد خاطر حساسة، تنكر. هي اكيد حساسة المراة، اكيد هاي لازم تعرف كيفاش تتعامل معاها انت زاد، مش تحسبها صاحبك. شنو الرسالة اللي توجهها للشباب المتخوف اليوم من الزواج؟ نتخوف من الزواج الشباب على خاطر ولا يخاف من المراة على ماضيها، فهمت؟ ولا يشوف معناها حتى بنات 19 سنة و17 سنة قاعدين معناها يعملوا في حاجات خايبة، فهمت؟ وعلاش ما يشوف هو حكيتش بعينيه، على مثلاً les هو jeunes يمشي الاولاد اللي هما يسهر ولا توا حاجة، يلقى يجي يشوف يلقى مرأة 17 18 سنة مع واحد هاو هو مشى عمره يسهر، هاو هو مشى 109، فهمتني؟ إيه، وعلاش نحكي مشي لك يسهر أنا. هو؟ لا؟ وعلاش مشي يسهر؟ هو يمشي يسهر يحب يفرق، هو من يفرق حقه وهي روحه. ما عندهاش حق. الله هو اعلم هكاك عاد. معناتها الله كل واحد ونيته، هي ماشية تسهر على حاجة وهو ماشي يسهر على حاجة. انت كيفاش دخلت في نيتها directement؟ هي ما دخلتش في نيتها، تشوف لما نحن نحكيو بالضبط. خاطر اصلا ال 17 راهم ما يقبلوهمش في الملاهي الليلية. الله اعلم توا لازم يكون عندك بطاقة تعريف شخصي. لا لا، توا طفله ولات ما تعرف ال portier وتعرف هذاك باش نجم تدخل، فهمت؟ هكا توا الطفلة اي، اما تعمل لك هو توا تخرج نسبه عمرها تخرج فيه في عبد. هو توا نسبة كبيرة من الشباب الأولاد عندهم معناها ماضي ليس بجيد جدا، معناها يتسلح. مع ذلك المرأة تتسامح، علاش الراجل ما يكونش متسامح؟ ليه انت والترابط بيناتهم مثلا. انت والحب. صحيح، انت والترابط، فهمت؟ انت هي روح راي، فهمت؟ وكها. شنو تحب تقول للشباب اليوم الممتنع على الزواج؟ نحب نقول له ترجعهم على الزواج؟ با زي اكيد باش يبعد على برشا حاجات، فهمت؟ كان يعمل فيها خاطر الاستقرار مزيان، الاستقرار تستقر وجو كبير ومزيانه على الاخر. انت تخمم في الاستقرار؟ اكيد ان شاء الله، ان شاء الله، والله ان شاء الله هذيك هي الحياة. شكرا ليك على المداخلة هذيا. معناها تعرس في الأربعين تجيب طفل معناها ماهوش فرد. انت مع الزواج المبكر؟ اكيد اي، هو الرسول يقول لك من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فهمت؟ عباد متزوجة عمرهم 16 سنة و17 سنة. اما وهما صغار ما تحسش انهم ينجموا ما يتفاهموش خاطرهم صغار ما همش ناضجين يعني. ليه من بعد ينضجوا. اي ينضجوا، اي ينضجوا، ما عادش تو قبل كنا معناها تو تطورت الدنيا، راه تو الذكاء الاصطناعي واحد تسأله ويجاوبك، فهمت؟ شنو نعمل يقول لك شنو تعمل اي موضوع، فهمت؟ ناس استعملته في كل شيء. باهي، شكرا لك على المداخلة ذي، وان شاء الله الشباب يسمعوا رسالتك وما عادش يخافوا من الزواج. يجيو للحجم مروجها عليها كواف، مروجها يجيو حجمه 92 3 58 0 0 6.